كل ده هو ده معنى إيه؟ اعمل الخير وارميه في البحر. بس المصريين كمان الكنز ده هم خدوه من حضرة النبي. هذا الكنز من الحكمة في التقرير. واحد قال كلام زي الروعة، زي الشهد. قال ايه؟ ده كلام من افضل الامثلة ومن اجمل الامثلة. ليه؟ لانه في كنز. ايه الكنز ده؟ الكنز اللي طبق فيه المصريين حديثين من احاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحديث الاولاني حديث عن الصدقة، لان المصريين لما بيقولوا الخير بيتكلموا عن الصدقة والمعروف. الحديث الاولاني بيقول ايه؟ حتى لا تعلم شماله ما انفقت يمينه. فيكون الحديث معناه يخفي الصدقة والمعروف عن عينه ولو هيحطه في غياهب البحر. حاجة غريبة قوي. ده هو كأن ده فعلا هو التطبيق العملي لحديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحديث الثاني خير العمل أدومه. وعشان نداوم على عمل والخير لابد ان احنا ننساه ونخفيه عن عينينا حتى في قاع البحر. ايه معنى كده؟ ان المصريين لما كانوا بيقولوا اعمل الخير وارميه البحر، اما ارميه البحر عشان لا تعلم شمالك ما انفقت يمينك، او اعمل الخير وارميه البحر عشان تستمر في عمل الخير وما تبقاش منتظر حاجه، او اعمل الخير وكمان حاول تعرف ان الخير ده مش هيضيع ابدا عند ربنا لانه محفوظ. وقصه سيدنا موسى وقصه ام سيدنا موسى قصه ملهمه في ده. المصريين كانوا بيبعتوا لنا رساله مهمه قوي في حياتنا محتاجينها دلوقتي. ايه الرساله؟ ايه اللي ورا المثل الرائع ده؟ المثل الرائع ورا ده ان المصريين كانوا طيبين قوي. وحتى التعبيرات الدارجه دلوقتي احنا طيبين قوي. احنا طيبين قوي، بس الطيابه دلوقتي بعافيه شويه. الطيابه دلوقتي مالها؟ بعافيه شويه. مع ان الطيابه دي جزء من هويه المصريين، جزء من هويتهم ان هم ناس طيبين، والناس بيحبوا يعيشوا معانا ويقولوا لنا لان احنا ناس طيبين. بس دلوقتي بقت العشره صعبه شويه، بقت الجيران مع بعضهم مش طيبين، كمان الناس في الشارع ما بقوش طيبين، كمان الناس في المعاملات الماليه ما بقوش طيبين.